دمية. كلمات الشاعرة دلال أحمد الدلال. أداء صوتي لآلىء منسيه. على مسرح العرائس ما زلت أقف مكاني، أؤدي العرض باقتدار وتفاني. أضواء مبهرة تخفي دموعي، كلما انحنيت متألمة تجذب خيوطي. خيط حريري مثبت بقلبي يؤلمني، ترخي الخيوط وتجذبها دون علمي. بعيد أنت يجمعنا خيط وهمي، لا صوت لي ولا حق للكلام، فأنت لا تراني. تتكلم أنت عني، تعبر عني، ولا تشعر بآلامي. تتكلم أنت عني وتعبر عني، ولا تشعر بآلامي. هل سمعت يوما دقات قلبي وأناتي، حينما أتراقص بقوة جذبك الحيطان؟ تعبت، مللت كوني دمية بدون كلمات. أعلن أمام الجميع بانتهاء عهودي ورقصاتي. كان عرضي الأخير حينما قررت تعادي. مزقت أغلالك الحريرية وأنهيت حياتي. دمية أنا عشت بدون صوت، وانتهت حياتي بصرخات. دلال أحمد دلال. آداء صوتي لآلىء منسيه.